السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد ياسين الساري. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نعملوا لي جروب سيميتري واللي غادي نصوروا لكم بهذا التليفون هذا سامسونج. شو الدراري، خسرت 5 اورو 50 درهم باش نشري لكم هذا التليفون هذا وغادي نسجل به. نو ماشي غنسجل به، غنقرا داكشي اللي غادي نعمل لكم في البانطايه فوق راسي. شي حاجه يلا الدراري انتبهوا معايا. غنبداو اول حاجه جروب سيميتري. الديفينيسيون ديال جروب سيميتري، شنو كنقصدوا بجروب سيميتري اصلا؟ شنو هو جروب دو سيميتري؟ لاحظوا معايا الدراري، قراكم الديفينيسيون، قراو الديفينيسيون على اساس زعما نتوما ما كتعرفوش تقراها. قراو الديفينيسيون سوا او ان انصومبل، سوا او واحد لونسومبل كيف ما كانت او الاعداد مثلا 5 8 3 4 المهم او واحد لونسومبل. On appelle groupe symétrie, de E. Alors on appelle groupe symétrie de E. يعني E خدينا واحد لونسومبل. كنقولوا واحد groupe symétrie ديال E شنو هو؟ L'ensemble des applications bijectives de E sur E. Menu de la composition des applications. On note SE ou la grand زعما E. فهمنا والو الدراري؟ هنا خا ما فهمنا والو. اسمعني مزيان، فتح الونين، فتح هذا كنزلو. يا دابا غادي نبداو لي في الراس غنشرحوه. اللي في راسك دابا خصك تطلقو. يلاه الدراري تابع معايا مزيان، لاحظ معايا. خذ واحد لونسوم ديالك او، واحد لونسوم دابا نقرب من الكاميرا. خذ الدراري واحد لونسوم ديالك او واحد لونسوم كيف ما كانت مزيان اسيدي. او خذها كيف ما كانت اخاي. شوف فاش نهضر معاك ما تصدرليش الكاردينال شحال فيها من اليمون 8 10 20 الف 2000 لانفيني ليزيب، نو ما تصدرليش عليه. واحد لونسوم كيف ما كانت، هذه اول حاجه. ثاني حاجه، قبل ما نبدا بهادشي هذا نهضر لكم على ابليكاسيون. شنو هي ابليكاسيون؟ كما كتعرفوا ابليكاسيون كتعتمد على لونسوم ديبار لا لونسوم داغيفي. يعني لونسوم ديبار اللي لونسوم ديبار هي اللي كتكون بحال ما كنعملوا او في اسوسيين او. انا غادي نكتبها لكم هنا، يعني كيكون لهذا التشكيل هذا او في اسوسي او، شاك اكس في اسوسي اف دو اكس. لاحظوا معايا اي ابليكاسيون اعتبرتينا سيدي داله، اعتبرتينا ابليكاسيون هو داله، ما علينا ان ابليكاسيون ماشي داله ولكن تينا ماشي شغلك. اعتبر هذا ابليكاسيون هي داله صافي، دار بين قوسين اعتبرتينا ابليكاسيون هي داله باش ما تبقاش تحمق راسك. في فونكسيون الدراري، يعني ان فونكسيون حاله خاصه لي زابليكاسيون ولكن تينا ماشي شغلك، اعتبرها بين قوسين بحال واخا الدراري. دابا الدراري ابليكاسيون كتعتمد على لونسوم ديبار وكتعتمد على لونسوم داغيفي. معناتها شنو لونسوم ديبار؟ يعني المجموعه البدئيه والمجموعه النهائيه. المجموعه البدئيه الدراري هي اللي كتكون مختصه بليزيكس. شنو هما القيم اللي غادي ياخذوا من ليزيكس واللي هي في لي فونكسيون شنو هي؟ دي اف. لونسوم ديبار معناها هي دي اف، هي مجموعه التعريف. لونسوم داغيفي باش كتخاص هي صور اف دو اكس، يعني انت خديتي ليزيكس فكتحسب صور اف دو اكس بالداله اف، ديك الاعداد اللي يخرجوا لك هذيك هي لونسوم داغيفي. صافي الدراري مزيان. دابا حنايا فاش كيقول لك ديفينيسيون ديال جروب سيميتري كيقول لك هو لونسوم دي زابليكاسيون بيجيكتيف دو او سور او، يعني لونسوم ديبار هي او ولونسوم داغيفي هي او. خذ لي زابليكاسيون اللي بيجيكتيف فيها. بلاتي شويه الدراري. كيما كتعرفوا الدراري باللي من او في اسوسيين او عندي بزاف لي زابليكاسيون. باغ اكزومبل اكس يمكن نديفيني انا اف دو كتساوي اكس، يمكن نديفيني اف دو كتساوي اكس او كاري، يمكن نديفيني اكس على بويسونس ان، يمكن نديفيني اف دو كتساوي اكس اس 2 زائد 1 على ناقص 2، يمكن نديفيني اف دو اكس هي بارتي اونتيير اكس، يمكن نديفيني اف دو اكس هي ارك طونجون اكس، يمكن عندي بزاف، يمكن نديفيني بزاف لي زابليكاسيون. ولكن الدراري هاد لي زابليكاسيون كينقسموا لجوج د الحاجات. كاين لي زابليكاسيون اللي كيكونوا بيجيكتيف وكاين لي زابليكاسيون كيكونوا نو بيجيكتيف. ديك لي زابليكاسيون كيتقسموا لجوج، كاين لي بيجيكتيف وكاين نو بيجيكتيف. كيفاش بيجيكتيف؟ بيجيكتيف معناتها ان الا خديتي اي اليمون في لونسوم داغيفي، يعني اي اليمون في او هما بحال لونسوم داغيفي هي الوصول، اي لونسوم داغيفي واللي هي تكون مختصه باف دو اكس، اف دو اكس غالبا ما كنرمزوا لها كتساوي هي ايكغيك. يعني الا خديت اي ايكغيك من لونسوم داغيفي il existe unique واحد اليمون اللي هو اكس من لونسوم ديبار تيلكو اف دو اكس ايكال ايكغيك. معناتها ان الا خديت اي اليمون من لونسوم داغيفي il existe واحد اليمون unique من لونسوم ديبار اللي كيكون اف دو اكس كتساوي ايكغيك. صافي الدراري هذه ابليكاسيون بيجيكتيف. يعني الدراري حنايا ديك لي زابليكاسيون بيجيكتيف اللي جبرناهم كاملين غادي نهزوهم وغادي نعملهم بحال لونسوم. اخشيوهم نهزوهم هكذا واخشيوهم
فواحد لونسومبل سميتها اس او، راه هي الرمز ديالها اس او. الوغ هاد لونسومبل فيها لي زابليكاسيون بيجيكتيف اللي ماشي من او فيها اسوسي من او. مزيان الدراري، اذا هذا هو اللونسومبل اللي غادي نحتاجوها. دابا الدراري واحد الحاجه هو اننا كيف ما كتعرفوا باش نديفينيو لي نوسيون دان جروب، سوسيتيفيتي، لا لوا واش انترن، لا اليمون نوتر، اليمون سيميتري، لا كوميتاتيف يعني كنحتاجو واحد لونسومبل وكنحتاجو واحد لا لوا. مزيان بيان. واخا الدراري لونسومبل حنا ديفينينا لونسومبل هي اس او، دابا بقى شني نديفينيو لا لوا. مزيان الدراري، دابا لا لوا شنو هي؟ بما ان حنا عندنا لونسومبل لي زيليمون ديالها هما لي زابليكاسيون بيجيكتيف اون جينيرال لي زابليكاسيون، اذا الدراري ان لا لوا تكون عندنا لا لوا دو كومبوزيسيون دي زابليكاسيون، يعني لا لوا يعني مركب دالات اللي كنرمزو له بغو صافي. هادشي هذا اللي كاين. اذا جروب سيميتري هي لونسومبل دي زابليكاسيون بيجيكتيف دو او دون او مينو دو لا كومبوزيسيون دي زابليكاسيون. صافي الدراري هادي متفقين عليها. ولكن كاينه بعض الناس اللي ما فهموش. انا كيف ما كتعرفوا الطبيعه ديالي الدراري ما كيعجبنيش نهز داكشي ونعطيه، ضروري ما خصني نجيب داكشي بحال هيستوريا، بحال واحد القصه. صافي الدراري، حيت ما نقدرش نعطيكم داكشي هذا اون ديفيني نو، خصني نعاود لكم داكشي بحال قصه. هذه الدراري اللي كاينه. واخا دونك الدراري قبل ما نكملكم كتعرف فاش كنكون كنشرح الالجير واحد الشعور ما كايناش احسن منه تكون كتشرح الالجير. دابا داكشي واعر بزاف. يلا الدراري بلا ما نطولوا عليكم، كملوا. يلا الدراري دابا هادشي هذا اللي عندنا هذا هو جروب سيميتري. دابا الدراري واحد الحاجه شنو هو اس او. انا او فاش هضرت عليها في المره الاولانيه ما قلتلكمش او، قلت لكم خذوا او كيف ما كانت. كيف ما كانت يعني ديك او اما تقدر تكون فيني اما تقدر انفيني، ما فهمناش. يقدر يكون الكاردينال ديالها فيني، يقدر يكون الكاردينال ديالو واحد العدد انفيني، ما فهمناش. زعما كنقصد لكم ان او تقدر تكون واحد المجموعه اللي فيها لي زيليمون ديالها هما ديك الاعداد اللي فيها على حسب داك النص. المهم نعتبروا حنايا اعداد، ديك الاعداد اللي فيها يقدروا يكونوا بزاف يعني انفيني الاعداد، ويقدروا يكونوا واحد لونسومبل فيني. بحال مثلا انفيني بحال مثلا نعطيكم اخي انفيني فيها عدد انفيني. وبالنسبه مثلا لونسومبل سانغلوطون دو واحد جوج ثلاثه فيها ثلاثه الاعداد، اذا هذه فيني صافي. يعني كاينه فيها جوج الحاجات، تقدر تكون انفيني تقدر تكون ايفيني. دابا الدراري ديما حنايا كنبقشوا لي شي حاجه اللي نشبروا اللي نعطوا. بحال اش غنعطوا في دوك او ايفيني علاش فاهم؟ طلقوا لك مزيان فليم ما دير ماشي الالجبر ماشي تيوري دي جروب. كاينه تيوري دي جروب وكاينه فليم تيوري دي جروب. اليوم تشوفوا في الليل افلام. واخا الدراري واحد الحاجه دابا فاش كتكوني انفيني اش كيوقع؟ فاش كنديفيني انا لي زابليكاسيون كيكونوا عندي لانفيني دي لي زابليكاسيون، يمكن لي نديفيني انا لانفيني دي لي زابليكاسيون بيجيكتيف. ولكن فاش كيكون انا عندي او اي فيني من تايا كيمكن لي في ديك اللحظه نديفيني لي زابليكاسيون بيجيكتيف كيكونوا عندي بما ان انفيني لان غيكونوا انفيني لي زابليكاسيون بيجيكتيف. ولكن الا كانت فيني ديك الساعه الدراري غادي يكونوا عندي ابليكاسيون بيجيكتيف محدودين. فهمتوني كيفاش؟ يعني ابليكاسيون معروفين، يعني عنده واحد الكميه منتهيه ديال لي زابليكاسيون بيجيكتيف. وكيف ما كتعرفوا الدراري الناس دريديس الا عرفوا شي حاجه يقدروا يعرفوها منتهيه خصهم يكتشفوها يعرفوها كامله ما يخلوا فيها حتى شي حاجه. اذا في هذه اللحظه الدراري خصنا ديك لي زابليكاسيون نعرفوهم كاملين. يعني في ديك اللحظه يكون مثلا عندي 5 ولا 10 دي زابليكاسيون بيجيكتيف ديك الساعه انا نقدر نعرفهم. ولكن فاش يكون انفيني شحال قدك سبقاش متفقين. اذا عندنا دابا واحد الحاله خاصه هي فاش غادي يكون او ايفيني. راني كنجيب لكم دابا ستوريات الدراري. فاش كيكون او ايفيني اش غادي يكون عندي في ديك اللحظه الدراري؟ غادي يكون عندي شنو غادي في ديك اللحظه غادي يكونوا عندي الدراري لي زابليكاسيون محدودين قلنا. واخا هذا هو الموضوع ديالنا. اذا في هذه اللحظه هذه فاش غادي يكونوا ايفيني ديك الساعه غادي نديفيني زابليكاسيون وهذا هو الموضوع ديالنا. المهم الدراري واحد القضيه هو انني وقفت الفيديو باش نشوف داكشي، حيت انا هذا الفيديو هذا اللي كنتو كتشوفوه دابا هذا غير كنت كنجرب يعني كيفاش طريقه الشرح. اول مره نعمل هاد طريقه الشرح خصني كنت كنجرب. صدق فاش شفت الفيديو تفرجت له كامل عجبني. المهم شخصيا انا عجبني عليها خليته. يعني هذا نورمالمون هذا الفيديو هذا راه كنت غير غنجرب. صدق هضرت فيه بزاف قلت صافي خليته هو جا مزيون. واخا الدراري دابا وصلنا للحاله ديال او مالا اي فيني. وقلنا فاش كتكون او فيني اس او غادي تعطيني لي زابليكاسيون بيجيكتيف اي فيني. وهذا هو الموضوع ديالنا.
واخا الدراري. اذا في هذه اللحظه هذه فاش غادي يكون او فيني ديك الساعه حنا باقيين في لي نوسيون دو غروب سيميتري، يعني باقيين في المصطلح دو غروب سيميتري. غادي نبدل لك شويه الاسومات بحال مثلا باش سينا فاش كنكون مثلا نهضر غتعرفني سينا بلي كنقصد لك بلي غادي تكون راه ديك او فيني. على سبيل المثال الا كانت او فيني اش غادي يكون في هذه اللحظه؟ داك غروب سيميتري غادي تبدلوا الاسم ديالو، غادي يرجع اسمه لي غروب دي بيرميتاسيون. صافي فاش غيكون او فيني في هذه اللحظه داك غروب دي زابليكاسيون بيجيكتيف غادي يكون منتهي، وفي ديك اللحظه غادي نسميوه غروب دي بيرميتاسيون. وبالنسبه لديك لي زابليكاسيون لي بيجيكتيف ما نسميوهمش ابليكاسيون بيجيكتيف، غادي نسميوهم لي بيرميتاسيون. صافي الدراري غير الاسم تتبدلوا باش انا فاش غادي نكون كنقول لك عندنا واحد بيرميتاسيون تينا اوتوماتيك في البال ديالك شنو كتجيك؟ ديك بيرميتاسيون هي ابليكاسيون بيجيكتيف، وحنا اصلا فاش كنستخدم لك مصطلح بيرميتاسيون معنى ان كنقصد لك ديك او اللي كناخذوها راه كتكون اي فيني. صافي الدراري. وفي هذه اللحظه هذه ديك اس او غادي تبدل، واش غادي يرجع؟ غادي يرجع الرمز ديالها اس ان. انا نعطيها لكم حيت انا باقي ما قلت لكمش الديفينيسيون، انا حسب لي وريت عاد تفكرت. سي الدراري ماشي سيطلع التليفون معكس. واخا قال لك ان كا بارتيكولير اي لو كا او او اي لونسومبل فيني، يعني كيكون فيني حنا غالبا ما نخدمو بلونسومبل واحد البارتي من لونسومبل ان فيني. مثلا طابلو سانكلو طوند واحد جوج حتى ان يعني فيها ان اليمون. صافي الدراري. واخا التليفون فاش كنتكي لواحد البلاصه كيهرب بيان. اذا الدراري في هذه اللحظه ديك اس او قلنا غادي تبدل باس ان. صافي الدراري هادشي هذا اللي كاين الدراري. دابا كتسمى هذا الفيديو هذا عباره عن واحد التقديم لا غير، هذا غير تقديم باش تعرفوا السطوريه ديال هادشي هذا منين ما جينا. اما حنايا كمل ديال هادشي هذا يعني الدرس عاد غادي ندخلوا فيه هو ابتداء من الفيديو اللي مورا هذا. صافي الدراري. دونك اللي عجبو هذا الفيديو هذا ما ينساش يعمل لنا ديسلايك، ما ينساش يعمل لنا ديسلايك ماشي لايك، ما خصناش لايك خصنا ديسلايك. صافي الدراري اللي عجبو الفيديو يعمل لنا ديسلايك، وما تنساوش تخلوا لنا واحد الكومونتير وتقولوا لنا طريقه الشرح كيفاش جاتكم وهاد الطريقه ديال التصوير كيفاش جاتكم، ومن دابا فوق ان شاء الله نعمل لكم الا عجبتكم الطريقه نعمل لكم الفيديو صغير بهاد الطريقه هذه. ما تنساوش يلاه بدينا باقي ما بديناش في الدرس، يعني باقي عاد ما يجي ديفينيسيون لي بروبوزيسيون لي راه باقيين بزاف بحال لي زيكزيرسيس لي زيكزومبل. يعني هذا ما كيتسماش حيت بزاف الناس يشوفوا هذا الفيديو هذا يقول لك ما فهمنا والو. نو هذا الدراري غير تقديم، هذا راه باقي ما دخلناش في الدرس نهائيا. انا غير قلت لكم غروب سيميتري شنو هو وغروب دي بيرميتاسيون شنو هما باش تبقاو تعرفوا بيناتهم وصافي. اما الفيديو اللي غادي ندخلوا في الدرس هو الفيديو اللي غادي يكون مورا هذا واللي هو الفيديو الثاني. يلا الدراري تبارك الله عليكم، نشوفكم فيديو قادم ان شاء الله.